السلام عليكم. Good morning, everybody. Yeah, let's continue on our presentation. Now we'll talk more about water distribution networks. As we can see in this slide, what we are seeing here, many types of water distribution networks. عدة أنواع من شبكات المي. ولما نحكي many types, we are talking about the way the pipes are connected to each other. For example, what is the key difference between 1 and 2? Yeah, this is looped, this is branched. يعني الحلقي والتفرعي. Okay, بهذا الشكل. Now quickly, in just like 1 or 2 minutes, what is the key advantage of 2? The case 2. شو الميزة الرئيسية في حالة 2؟ Less cost. 1. 2، easier to construct. أسهل إنك تنفذها. و3 زي ما رح نشوف بعد شوي، it's easier to design. And try to think why this is easier to design compared to 1. We will answer that إن شاء الله، لكن just keep that in mind. What is the key advantage of 1? شو أهم ميزة لل case رقم 1؟ طيب. Okay، خلينا نتخيل situation بسرعة عشان نجاوب على هذا السؤال. لو صار في عندي breakage في أحد الخطوط، إيش معنى breakage؟ خلص انكسر، break يعني like that. هذا ضرب الخط for some reason، معناته كل هاي ال area will not be provided. لكن لو أنا هذا الخط على سبيل المثال صار في breakage, that's fine, still water can move this way and reach this node and supply water to the neighboring houses. معناته يعني لو بدي أنا أجمل هذا الحكي ب just كلمة واحدة، هاي الشبكة رقم 1، I will say this is more reliable. معناته reliable موثوقيتها عالية، مش flexible. Reliable يعني under very bad operational circumstances، تحت ظروف عمل سيئة جدا، لسه بتعطي مي. لأن معناته this is highly connected compared to this. يعني number 1 is highly connected compared to number 2. What does it mean highly connected? يعني at least كل node من ال nodes can be reached by at least 2. No, 2. This is here 1 in case of water distribution network number 2. So here, for example, if you look at this, يعني بنقدر نحكي هذه وهدول، يعني تحديدا هدول اللي في ال center هم يعني أكثر شيء reliable. يعني لو ضرب خطين برضه still water can reach that. لكن وين المشكلة؟ لما أنت تعمل design وتاخذ بعين الاعتبار reliability consideration, that means you are going to pay more money. لأنه أنت لما تيجي هذا الخط ينضرب، معناته المي رح تاخذ route أطول. لما تاخذ route أطول، head loss بصير أعلى، وعشان تضطر تتغلب على ارتفاع ال head loss بدك تضطر تكبر ال pipes. وانت تخيل نفس فكرة ال road network، لما شارع يصير فيه مشكلة، سيارات كلها راح تتسلط على شارع ثاني، وبالتالي إذا أنت من البداية ك engineer عامل هذا الشارع واسع، يعني بتعامل مع الأزمة بطريقة يعني خلينا نقول مثلا realistic أو practical. لكن you pay more money to widen the street, and the same applies for the water distribution network. You pay more money to have a higher diameter. لكن ممكن يكون في عندي مرات combination زي هاي ال case، case رقم 3. Case number 3 represents a combination between looped and branching. Why? ليه؟ يعني مثلا هاي مثلا على سبيل المثال هاي عندي branch. لأنه أحيانا بيكون في عندك يعني مركز المدينة somewhere هون، وفي عندك بيوت متطرفة، بيت أو بيتين. فأنت ك municipality، ك water provider، ملزم إنه يزود مي، بس ما بيقدر يعمل له looping system كامل، فبيجي بعطوه مثلا على سبيل المثال خط هيك like that. لما يصير في بيوت كثير ويصير في شوارع ممكن يكملوا هيك مثلا. ايه سكروه بالنهاية، مش مشكلة. They can do something like that. Anyhow. So this is the situation. And it might be very complex like this situation, the fourth one. وبالتالي يعني this could be for crowded city or whatever بالنهاية. حكينا احنا كلمة nodes, and we said it might be also come as junctions. يعني you can find it in many textbooks as nodes or junctions. بالنهاية لو بدنا نعرف ال junction أو ال node، we can say node هي النقطة اللي مثلا توصل بين two pipes، ممكن نحكي هيك. أو ال node هي ال point اللي through which we can provide water to outside environment. يعني مي is leaving, for example, at this location. Node is the point where we provide water to the network. إذا هاي صارت ال node. The water gets in this, water leaves out in this. مثلا هاي ال node اللي هنا، يعني خلينا مثلا نعملها مربع هيك هون. This one. This could be مثلا إذا كان هذا ال tank تحديدا، حتى مش reservoir، حكينا منها مرة tank. يعني if this is tank, then it might empty, it might fill. يعني ممكن المي تتحرك هيك، ممكن المي تتحرك هيك، حسب ال operational circumstances الموجودة عندي. هلا انت ك engineer وبتعمل analysis، تحليل لشبكة قائمة، بهمك بالنسبة لل node زي ما حكينا نعرف ال P على gamma. و P على gamma for each node is not constant. It varies، بتغير. يعني لما نيجي مثلا نتطلع على سبيل المثال P على gamma at any node زي ما اتفقنا، that doesn't mean انه ال pressure فيش فيه ضغط، بس انا بهمني الضغط عند اللي بدك تعمل له supply للمي بالنهايه، عند ال consumer. يعني هذا variable. ليش variable؟ Why؟ Why this is not constant؟ او نحكي بالعكس، امتى هذا بيكون constant؟ كيف بدك تجاوب جاوب، يعني مش بتفرقش. Why, but why this is variable؟ مرة ثانية during the operation of the network، يعني انت already عملت الشبكة وخلص انتهينا، يعني مش كل يوم بنغير احنا الخط، مرة بكون هذا انش، مرة 2 انش، مرة بصير نفس الخط. No, it doesn't work this way. يعني انت already عملت الشبكة، لكن انت اليوم لو تقيس الضغط عند node معين ممكن تلاقيه مثلا 1.5 بار، 15 متر، ممكن بكره يكون 2 بار، بجوز اخر النهار على سبيل المثال يصير 3 بار. شو اللي بخليه variable؟ غير ال flow. اذا حسب ال demand. وانا مبسوط نحكي كلمه demand اكثر من كلمه flow. ليش؟ هلا هو ال flow rate اللي ماشي في ال pipes، بس ليش احسن نحكي كلمه demand؟ لانه بالنهايه لما يتغير الطلب على المي بتغير ال flow rate تبعا لهذا الحكي. يعني اذا بدك 1 unit من المي في عندك flow rate معين في الشبكه، بدك نص unit انت ك consumer، ال flow rate رح يتغير بالشبكه. معناته الاساس هو ال demand. طيب شو ممكن يكون شيء ثاني؟ سبب ثاني. طيب ايه؟ منسوب المي في ال tank. بالضبط، هذا هو، يعني منسوب المي في ال reservoir، يعني منسوب المي فعليا في مصدر ال energy او مقدار ال energy اللي انت معطيها للشبكه. خلينا نحكي بهذه الطريقه. هلا احنا لما نيجي نحكي في ال analysis generally بنعتبر انه الخزان المصدر له fixed elevation، fixed head، يعني هذا assumption مهم. اذا هاي بسموها احيانا ال node اللي فيها ال head دائما ثابت، fixed grade، grade مش gradient، grade يعني منسوب مستوى node. لكن اذا انت بتعطي مضخه، والمضخه ممكن تعطيني pressure heads متغيره، يعني انت already معطي مدخل على الشبكه head متغير، معناته اذا يكون في عندي اذا energy input. شو ممكن كمان تغير ال pressure؟ اذا مثلا valves، حدا بيغير بال valve within the network، اذا بس اهم واحد من هول الثلاثة انتم حكيتوه اول شيء، ال demand. اذا لو نرجع الان، اذا في عندي زي ما حكينا fixed grade notes اللي فيها ال head دائما ثابت، وهاي تحديدا على المصدر. اذا هنا ال head هذا دائما ثابت، حتى لو هذا تغير بمقدار بسيط، متر زياده، متر انقص، لكن احنا generally بناخذ زي average value، بنفترض انه all the time this is maintained. يعني وهذا يعني assumption اساسي عشان نقدر نعمل حل للشبكه نحلها. We will see in a minute. Loops، already عرفنا شو معنات loops. What does a loop mean؟ يعني we know، بس يعني hydraulically عارفين انه circuit او حلقة او شيء، بس what does it really mean؟ بالضبط، يعني you can start from a point and just go all the way and get back to the same point. اذا this is a loop بكل بساطه. لكن لما نيجي نحكي كلمة path، خلينا مثلا اشرح المعنى على هاي ال water distribution network. اول شيء انا في عندي هون كم loop؟ عندي two loops، بس ممكن حدا ثاني يجي يحكي لا، في عندي loop 2 4 6 7 5 3 2، بس هذا ما يعني ما بنعتبر احنا العموميات، يعني احنا بهمنا حتى ال loop الكبيرة من كم loop مجزأة، وبنطلع على اقل جزء ممكن موجود عندي. يعني عندي 2 4 5 3 2، ممكن تسميها هيك ال loop، ممكن تسميها 3 4 7 2، يا اما حسب ال pipe يا اما حسب ال nodes. Okay، الان لو حطينا مثلا تخيليا اتجاهات للحركه، تمام؟ يعني مثلا نيجي نحكي على سبيل المثال هذا اكثر خط متاكدين من اتجاه الحركة فيه اي واحد؟ رقم واحد. ما في مجال يعني اصلا انه هذا المصدر. الان ممكن تروح المي من 2 ل 3، ممكن تروح من 2 ل 4، ممكن تروح من 4 ل 6، ممكن تروح من 6 ل 7، ممكن تروح كمان من 7 ل 5، بس مش ممكن تروح من وين لوين؟ 3 ل 5. يلا، لا، 5 ل 4. 3 ل 5. من 4 ل 5، مش من 5 ل 4. يعني بدي احكي انه مش ممكن المي تروح من 5 ل 4، يعني هذا بدي اعمل غلطها، هذا هيك غلط. This is wrong. This is wrong. ليه؟ بالضبط، يعني لما انا اجي افترض this is الاتجاه الموجب clockwise، معناته ال energy conservation بيحكي انه summation of head loss around closed loops must equal zero، معناته positive head loss، positive head loss، positive head loss زائد negative head loss. اذا يعني المي لازم تمشي بالعكس. اذا لازم اذا مشت هيك المي معناته ماشي مع عقارب الساعة. اذا water must go this way. يعني ممكن حتى هاي نمسحها، ها؟ Yeah, and in the end water will go this way. الآن مثلا افترضنا this is my positive. Yeah? ممكن تفترض انه negative بالمناسبة، مش ضرورة يعني، بس هو الأصل يعني يضل عندك نفس، يا مع عقارب الساعة positive يا مع عقارب الساعة negative. Generally باخذوا مع عقارب الساعة negative بالمناسبة. يعني إذا هون doesn't really matter، لأنه أنا عندي هذا مع هذا عكس، فلا هذا we don't really know هل هو مع ولا عكس، مش راح تفرق يعني، ببين معنا في الحل الهيدروليكي التفصيلي يعني. بس هلا let's assume إنه this is our direction. Now when I say path، تفضل. بالنسبة لنقطة 5، طب هيك مش ال flow كله داخل عليها بصير؟ Okay، تفرقش. Where is the problem؟ يعني قصدي في الطبيعي ممكن الحل ممكن تطلع يعني ممكن ممكن انه هاي عليها مثلا demand كبير. شو معنى demand كبير؟ يعني طالع مي كثير منها. هاي مثلا ممكن نرمزها بالرمز Q 5. ممكن اجي احط هون هلا Q 7، Q 4، Q خلص 8 هي already. يعني ال continuity شو بتحكي؟ Q 7 زائد Q 4 زائد Q 8 will equal Q 5. كل اللي داخل على node رقم 5 لازم يطلع من node رقم 5 اللي هو Q 5. إذا طلع لازم المي تمشي من 5 ل 3، شو بيطلع عندي قيمة Q 7؟ مرة ثانية negative. خلص هذا الجواب، لا مجموعة ولا شيء، خلص negative. يعني أنت لما يطلع معك الجواب قيمة سالبة لل flow، معناته اتجاه ال flow اللي أنت already فرضته من البداية هو عكس. Keep that in mind. طيب بس احنا لسه بنحكي what does path mean. يعني لما نيجي نحكي مثلا path للنقطة 5، بلاش path للنقطة 3، هو كل الطرق الممكن اللي ممكن نوصل فيها من المصدر للنقطة 3. وإذا بتطلع هيك حسب ال flow direction اللي أنا حاطه، مش ممكن نوصل لنقطة 3 إلا من خلال مسار واحد اللي هو 1 و2، أو نيجي نحكي 1 2 2 3. يعني it's your choice، يا إما بتحكي عن الإشي من خلال ال pipes أو من خلال من إلى ك nodes، يعني ف it's your choice. لكن ما أجي مثلا أحكي عن النقطة رقم على سبيل المثال 5، أوه 5 is a different story، لأنه 5 كيف ممكن أوصلها؟ ممكن نمشي 3 ل 5، خلينا عشان أسرع نسميهم ب نسميهم ك pipes. يعني ممكن من 1 2 7، هاي أول طريق، 1 3 4، 1 3 5 6 8. الآن كل ما كان في عندي، طب أو يعني خليني أسأل سؤال، why يعني why we are doing this؟ طب أو شو بيعني هذا؟ لكم إياه يعني شو ممكن تعمل comment على الكلام؟ معادلات. هذا أحد الأشياء، هذا بنعلق عليها أكثر شوي. بس كل ما كان في عندي pathways أكثر، خلينا نتركها شوي هاي لأنه هاي على الأغلب غلط الجواب هذا. بس كل ما كان عندي pathways، يعني كل ما كان عندي هاي مثلا 3 pathways، كل ما كان عندي 3 pathways أكثر، شو بيعني هذا الحكي؟ أحسن يفوت عليه flow أكثر. كان قبل شوي يعني reliable أكثر، يعني ال point هذه highly connected بتكون، يعني عندك degree of freedom أكبر في ال possibilities لانتقال ال flow من location لهذا ال location أو من مصدر للمصدر هذا. يعني السؤال الثاني، عندي 3 مسارات، عندي مسار الأول، المسار الثاني، المسار الثالث. أي مسار من هاي المسارات في total head loss أكبر؟ لا، ما هي ال energy هون. هذا الجواب الصحيح. Good. يعني أو يعني هاي بال10 سنين أول طالب جابه صح هذا السؤال. يعني دائما هذا السؤال بسأله، you are the first one to answer it correctly. Yeah, they are the same. لأنه أنت بديت من نقطة وانتهيت بنقطة، معناته كيف ما تلف من نقطة لنقطة مفروض تصرف the same energy، ما في مجال. يعني إذا أنت بدك تفكر H1 لتساوي H5، سواء مشينا هيك ولا مشينا هيك ولا مشينا بال longest، الفرق الوحيد إنه ال flow distribution راح يتغير، وبجوز الأقطار كمان already ممكن تكون متغيرة، بحيث إنه هذا المبدأ الهيدروليكي البسيط يتحقق. معناته كيف ما مشيت هدول الثلاث طرق you must have total head loss the same. بس ممكن ال head loss في هذا الخط يكون ضعف ال head loss في هذا الخط، يكون نص ال head loss في هذا الخط، هاي different story. بس لما اخذ الاشي ككل no، فبكون جواب زميلكم هو صحيح. طب شو ممكن نعمل comment على هاي الشبكة اخر شيء؟ يعني مثلا what other things we can make. أول شيء this is a gravity fed زي ما مكتوب هنا، water distribution network. يعني هاي المي بالانسياب، لأنه في عندك reservoir مرتفع. طبعا هذا بالمناسبة احنا شايفينه بنسميه زي plan view، top view، يعني حدا عم بتطلع من فوق وهيك الشبكة. هذا مش profile، مش يعني انت كانك plan، هذا تطلع من فوق، عشان هيك هذا هو مرتفع في واقع الامر يعني، بس لانه انت اسقطتها هيك افقيا horizontally ك two dimensional layout. اذا this is gravity fed. الارتفاع يعني هذا هو total H مثلا reservoir ممكن، او احيانا بيرجعوا بالرمز H whatever. يعني هذا ال H اللي موجودة عندي شو لازم يكون ارتفاعها لو بدك تحكي بالحكي؟ يعني شو اقل head لازم يكون موجود في هذا المصدر؟ اكبر من ارتفاع اي نقطة في هاي اول شغله. والشغله الثانية؟ يكون مجموع ال head loss توصل لاخر. والشغله الثالثة؟ طب عشان اجاوب هذا السؤال شو ال equation لازم اتخيلها؟ برنولي او energy conservation. يعني انا سؤال مرة ثانية، ال head هذا كحد ادنى اول شيء لازم يتغلب على الارتفاعات الجغرافية، يعني اعلى point موجودة عندي لازم يطلع ال head هذا اعلى منها. هاي واحد. مجموع ال head losses في اطول مسار او اكبر مسار ممكن يعمل لي head loss، خلينا نحطه بهاي الطريقة، اذا برضه لازم اضيفه على ال head. ومش بس قديش بدي ال pressure head كحد ادنى، يعني المي بدي توصل لي هون بايش؟ minimum pressure plus ال velocity head اذا كان في differences. اذا الخلاصة عشان يكون efficient gravity fed لازم يتغلب على كل العناصر اللي حكيناها، and we are not bringing anything new لان هذا already حكيناها سابقا. طيب لو انت ك engineer انطلب منك تحسن ال reliability تبعت هاي الشبكة، كيف يعني تحسن ال reliability؟ يعني ترفع كفاءة عمل الشبكة في الظروف الاستثنائية، في ظروف ال failure، something like that. شو ممكن إضافات تعملها؟ يعني ممكن نزيد loops. كيف ممكن نزيد ال loops؟ خلاص pipe هيك بهذا الشكل، وكمان pipe ثاني and do it this way. Yeah. إذا صار عندي reliability أعلى بالنسبة تحديدا لهاي ال node رقم 5. ممكن تفكر فيها بطريقة ثانية، إنه ممكن لا أجي أعمل هيك، بس طبعا as long as في عندك شوارع بتمشي بهاي الطريقة، يعني احنا بنحكي الآن practical يعني شيء هذا. وممكن بالنهاية مثلا تفكر ب option مثلا تمد من هون، يعني ما في مشكلة، بس كمان في عندك خط رئيسي ثاني. إذا this is another situation. خلينا ناخذ آخر ملاحظة على هون، برضه you need to keep that in mind، لأن هاي الشبكة مطلوب منها تزود مي. تزويد المي لل consumers لل users بده يتم من خلال ال nodes من 2 ل 7. يعني بده يطلع هيك، بدي اتخيل الوضع طالع من عندي هون بدون ما نحط راس للسهم. يعني Q 5، يعني كل واحد له رمز مختلف، يعني له subscript مختلف، Q 5، Q 7، Q 6، Q 4، Q 2، Q 3، بس small letter. مين الخط الرئيسي اللي بقدر اوجد له مباشرة ال flow rate؟ اول. ليه؟ هلا خلينا نركز كالتالي. هنا كم مقدار ال flow rate الرمز تبعه؟ Q 1، بس Q capital letter. اذا احنا اتفقنا في الخطوط capital letter طالع small letter، ال Q 1 شو بيساوي؟ يا Q Q1 equals Q2 زائد Q3 زائد Q7. أكيد يعني الخط الرئيسي اللي هو راح تمشي فيه كل المي اللي راح تطلع، واحنا إذا اتفقنا ما في عندي storage، يعني إذا الشبكة اجينا عليها لقيناها فاضية بعد ما نخلص ال supply بتضلها فاضية، إذا لقيناها مليانة كانت مي بتضلها مليانة زي ما هي، يعني there is no change in storage. معناته هذه أسهل equation ممكن تخطر على بالك. كل المي المطلوب انها تطلع من الشبكة وتزودها المفروض انها تمشي في الخط الرئيسي in the end. هنرجع، اتفضل. هاي نفس ال small q برضه؟ هاي نفسك، هاي بنرجع هون. هلا هاي هيك بقدر اتخيل الوضع كالتالي، انه في عندي هون، بس زي ما حكينا قبل شوي، this is Q1 بهذا الشكل. okay، تمام. اذا Q1 small letter هي نفسها Q1 capital letter، هي Q1 بتساوي summation of all Q's from 2 to 7 زي ما كتبنا قبل شوي. okay، نيجي لشيء ثاني. زي ما حكينا الضغط شغله مهمة بالشبكه، يعني على ال nodes ضروري دائما يكون في عندنا الحد الادنى من ال pressure متوفر، وهذا بسموه زي quality of service. كل ما كانت الشبكة بتعطيك ضغط اعلى، اول شيء كل ما كان في امكانية مي توصل لل roof tank، واذا انت مشبوك على الشبكة مباشرة مش من خلال ال roof tank زي مثلا في الدول الغربية وفي امريكا، معناته انت بتفتح مثلا ال shower head في الحمام على سبيل المثال، بيطلع مي بضغط كبير، وبالتالي بتطلع بسرعة عالية، لانه بالنهاية الضغط رح يصير صفر ويتحول كله لطاقة حركيه. بالتالي اذا you can get water with a better يعني efficiency. لكن كل ما بدك تحسن ال quality of service، what does that mean؟ You have to pay money اكيد، لانه مصدر الطاقة واحد من اثنين، يا اما elevated reservoir انت رفعت له المي، يا اما مضخه pumping، والجهتين you have to pay money. Then this is very important. يعني انت ك engineer there is no point انك تبالغ في تقديراتك المتحفظه ويطلع عندك pressure عالي، وما فيش داعي انك توفر كثير ويطلع عندك pressure منخفض والشبكة ما تأديش الغرض تبعها. ف this is still you need to keep in mind. احنا already حكينا انه في عندي two concepts مستخدمين، في عندي concept of continuity at nodes، وفي عندي energy conservation around loops و pipes. يعني في شيء متعلق في ال nodes، في شيء متعلق في ال pipes اكيد. هلا بالنهاية احنا already حكينا انه بدي ال pressure في ال nodes وال flow وال velocity في ال pipes. عملية الحصول على هاي النتائج، هذول النتيجتين بسموها ايش العملية هاي؟ To solve a network. يعني مثلا المصطلحات المستخدمة، you can solve، simulate، شو simulate؟ يحاكي. Analyze، بس طبعا analysis عادة لازم نحكي كلمة to hydraulically analyze. ليه؟ في عندي تحليل غير زي ايش ممكن يكون تحليل غير هيدروليكي؟ ايه؟ ايش ايش؟ بس هي الشبكة، أنا بحكي عن شبكة المي، ما بحكي عن مباني. ما لنا علاقة في الشيء هذا يعني. ممكن حل، يعني ممكن ناخذ عينة من الشبكة، عينة مي، ونفحصها كيماويا، نفحصها بيولوجيا، إيه يعني عشان نشوف ال quality، فيها مشكلة، في داخل عليها مية مجاري، فيها بكتيريا، في يعني this is quite essential to keep that in mind. أي مصطلح من هاي المصطلحات هو indicative، بعطيني انطباع إنه I have to find V و P على جاما using two concepts اللي حكيناهم، continuity continuity وال energy conservation. الآن هذا الحكي ممكن نعمله manual. كيف يعني manual؟ يدوي، آلة حاسبة، Excel، وممكن software. الآن إذا بدنا نعمل هذا حكي software، معناته we have to learn and understand how to use that software. لكن the best is to understand the concept, then you use the software. ليش؟ ليش this is essential؟ ليش مهم انه نعرف ال concept وبعدين نستخدم ال software؟ ايه؟ يعني انت هي الخلاصة. في شيء بسموه GUI، graphical user interface، GUI. يعني انت هلا اي software موجود انت بتتعامل معاه كانه زي كانك تحكي drag and drop، drag ال icon وبتحطها في ال interface وبتشبك، يعني تعمل شبكة خلال 10 دقائق زي ما رح نشوف ان شاء الله، ممكن اليوم الخميس او الاسبوع الجاي، وبتعمل run، وبعد ربع ساعة عندك results جاهزة. لكن اذا انت مش فاهم ال concept ما بتقدر تقيم وتحدد انه هذه النتائج تطلع معك makes sense او لا. او العكس، في حدا غيرك عمل ال analysis وجاب لك النتائج، وانت ك engineer المفروض تعمل revision او to check ال results، فاذا انت مش فاهم ال concept you not really tell this is a correct or incorrect design. This is why first of all في عندي two main principles زي ما قلنا عنه قبل شوي، وفي عندي you have to simulate to solve using a software، يعني something like that. بس خلينا احنا اول شيء quickly to move on something that we already talked about. هلا ال design احنا فهمنا analysis، analysis ده شيء already موجود وبدك تقيم اذا بيلزم تعمل rehabilitation او اعاده تاهيل او replacement ل certain pipes فيها problems، وغالبا ال problems بتكون انه ال capacity او ال diameter تبع ال pipe مش كافي. لكن يعني احنا بنحكي mainly عن هاي الجزئية، بس احيانا انت ك engineer بكون مطلوب منك اذا كان هذا pressurized by a pump معناته لازم تختار المضخه. هذا راح نحكي عنه ان شاء الله في احد ال chapters. اذا what would be the specifications as an engineer you have to provide. يعني احيانا انت مطلوب منك تحدد ال location ل reservoir، لسه الشبكة already مش موجودة، وال size. طيب ال location على ايش بيعتمد؟ مصدر مياه. location ال reservoir على ايش بيعتمد؟ sources. اذا اول شيء very likely يكون elevated. اذا بس اهم شيء اذا هو هذا مصدر الضغط للشبكه، لان احيانا بيكون في عندك reservoir موجود باخفض نقطة قريب من المصدر وفي مضخه جنبه بتضخ مباشرة للبيوت، يعني مش بالضرورة انه هيك، بس احنا مبدئيا بنحكي على ال reservoir اللي بتشوفه باعلى شيء في قرية او في بلد. يعني what else؟ ال reservoir، يعني already reservoir location. minimum pressure. لا خلص احنا ال location موقع، يعني بدك ترفعه بشيء مناسب. شو ممكن يكون شيء ثاني بهمنا؟ يعني مثلا الارض تكون يعني تقدر تتملكها، يعني مش معقول تحط reservoir في مكان you don't really own the piece of land. الارض يكون يعني كال soil تبعها في bearing capacity تقدر تتحمل، بجوز لما تاخذوا ال soil mechanics في الاشياء هاي اوضح اكثر يعني. بس يعني قصدي انت ك engineer مش بس كمان بتقول والله اعلى نقطة و that's it، بدك تتاكد انه you still you are allowed لما بدك تمد منه خطوط برضه، يعني في عندك right of way، في عندك شوارع حواليه، يعني مش ملكيات خاصة. عندنا وضع انه هون بهمنا مثلا نعرف منطقة A، منطقة B، منطقة C، تاخذ ترخيص. يعني هي الامور مش مجرد بس hydraulics، انا بحكي الحكي هذا عشان انت في المستقبل تفكر انه يعني الامور مش بهالبساطه، مش يعني ما بنحكي عن homework exercise ولا سؤال امتحان كل المعطيات عندك وخلص انتهى. No no، I think في الواقع الامور way different than this. ال size تبع ال reservoir على ايش بيعتمد؟ على ال demand. مقدار ال demand. وايش كمان؟ برضه لو مثلا كان في عندي emergency situation، قطع مصدر المي وبطل يعطي ال reservoir، انت بدك مثلا يكون عندك احتياطي يكفي لمدة ساعة ولا مده يوم. اذا برضه في جانب برضه كان يعني لازم يتغطى. طبعا هذا ما راح نغطي الحكي هذا في المساق هنا، بس ممكن في الواقع بتعرفوه لحالكم. selection of pipe material يعني برضه بهمك انت هل تختار مثلا ductile iron، تختار مثلا steel، تختار cast iron. في اعتبارات كثيرة بيلعب فيها ال cost، بيلعب فيها flexibility تبعت ال pipe، بيلعب فيها ال pressure bearing capacity، بيلعب فيها مثلا ال availability، بيلعب فيها الوزن، مثلا مقاومة ال pipe لانواع التراب المختلفة، في تراب حامضيه، في تراب قاعديه، كل هذا ممكن ياثر على ال pipe نفسه، يعني ممكن يعمل فيه corrosion بالنهاية. اذا there are lots of things that you have to consider. احنا what we will address بهذا ال chapter اللي هو وتحديدا في ال project يعني راح نحكي عنه اللي هو how to design، يعني how to select the right diameters. في حكينا two concepts، ال continuity هلا بشكل سريع بدي امشي عليهم انه already مشينا عليهم، انه انت بتاخذ اي junction بالنهاية، وهذا ال junction you assume انه what gets in leaves out بالنهاية. ف this is a junction. وال demand هنا معرف لي اياه ك D. I don't like this، يعني بفضل دائما نعرفه Q small letter. Okay، فبصير انا عندي هون كمان نفس الشيء Q ممكن نغيرها هذه بعدين and like that. It's very similar to this. يعني هاي فعليا هي كأنها Q. يعني انت تخيل دائما ال node هي حنفية، وبالتالي حنفية بده يكون متصل في pipe، معناته whatever you get من الحنفية هو بده يمشي في ال pipe او ال pipes المزودة للشيء هذا. اذا this is a demand node، يعني هاي node you supply the demand او you cover the demand during which. هنا ال concept الثاني energy conservation. What does it say? It says the summation of head loss around a closed loop must be zero. الآن إذا باجي بطلع هنا، هنا عكس عقارب الساعة positive، معناته بدي أجي أكتب ال equation مثلا نبدأ ب HF2. HF2 ماشي بعكس عقارب الساعة، يعني ماشي مع الاتجاه الموجب اللي أنا فرضته. إذا صار عندي هنا HF2 يا positive sign، بعدين هذا بيمشي معاه كمان الآن هذا هو المبدأ السميشن المجموع، إذا زائد بس ناقص، هذا الآن إجا عكسه، إذا زائد ناقص HF4، وهذا كمان مع هذا يعني عكس، يعني عكس الاتجاه الموجب مع عقارب الساعة كمان زائد ناقص HF1 يساوي zero. طبعا انت ما فيش داعي تكتبها زائد ناقص، مباشرة تكتبها ناقص، بس عشان نمشي exactly زي ما بحكي بالنهاية. مرة ثانية بدي بالبيت ترجعوا تفكروا لو كان في عندي هون زي ما حكينا عنها مرة، لو كان في عندي pump somewhere، كان في عندي valve، كان في عندي turbine، just try to think how this will look like. الآن احنا حكينا قبلها مرة، مش مشان نتركها شوي، هاي already حكينا عن هاي ال equation. This is تفضل. لو فتح في pipe على القطر هيك كيف بيكون كان هيك يعني؟ اوه صار two loops. انت بتفرضه، يعني مثلا هاي نجرب زي ما حكى زميلكم، هاي عندي هذا like that نسميه 5 هذا. هلا هذا هون تحديدا واضح جدا الاتجاه لازم يكون. انا يعني مثلا عندي نقطة A ونقطة B. من A ل B. A ل B عشان يسكر مع هاي، يعني هذول ماشيين بهذا الاتجاه، هذا بده يجي بهذا الاتجاه، لازم راسين السهم يطلع هيك مع بعض، تمام؟ Then you have to develop two sets of equations، لكن ال continuity equations ما راح تتغير لانه عددها بعدد ال nodes، بس ال energy conservation equation بتتغير حسب ال loops اللي عندنا بالنهايه. هاي already حكينا عنها. وفي pump ممكن مستحيل يطلع سالب ال pump، صح؟ لا، ال pump هي بالنهايه بتعطي head loss سالب. ال pump بتعطي head loss سالب. يعني لما نضيف على المعادله نحطه سالب. You have to think of it. بس ال pump بالنهايه تعطيني سالب head loss. هيك كل ال software يعني شغال بهاي الطريقه. هاي زي ما حكينا مش مطلوب منك تحفظها، ولا حتى مطلوب منك تعرف حتى ال units تبعتها. بس انت لما تستخدمها بدك تكون مركز what units are we talking about. This is the most practical version of Hazen-Williams equation, and just keep that in mind. الآن لو جينا طلعنا على هاي الشبكة، أول شيء شنو هاي الشبكة؟ Branch. واضح، لأنه أول شيء فيش عندي ولا loop، وكل حنفية اللي هي كل node you can reach only by one pipe. الآن في عندي غلط واضح بهاي الشبكة، في something wrong. هاي شو بيطلع المي؟ بس انا مخليها دائما يعني هيك مش مشكله، انه اللي ماشي في الخط الرئيسي اللي هو هذا، this is main pipe، لازم يطلع مجموع ال flow اللي طالع من كل الحنفيات. اذا this is summation plus. طيب هاي الشبكة سهل جدا شنو جلها. طيب خلينا نتخيل، okay سهل جدا نوجد ال flow في كل pipe. ليه؟ لا branch. Okay لو طلعنا على هاي الشبكة هلا وجيت افترضت انه هون طالع، من هون طالع مرة ثانية ال symbols هذه لازم small letter، بس يعني ما بدي حدا to get confused. يعني خلص احنا نتفق من البداية انه انت عندك flexibility just to use the right symbols that you think it's right. يعني لو افترضنا هون طالع 20، 30، من هون 40، 50، 70، 60، يعني 60 هون يعني مش مشكلة. cubic meter per hour، يعني كلهم لهم نفس الوحدات. okay، شو ممكن اسالك الان؟ Q في ال pipe. Q في كل pipe من ال pipes. كيف ممكن نبدا؟ طب تفضلوا نبدا من واحد من البداية ونمشي ل downstream، ولا من النهاية ونرجع لفوق؟ نعمل البداية. بجوز من النهاية اسهل، لانه النهاية هي نفس الشيء طبعا، بس انا قناعتي انه اسهل تبدا من البداية، من النهايات، لانه النهايات انت بتصفي يعني بتخلص كل شيء وبترجع بتعمل accumulation عكسي. يعني لو فكرنا اسهل خطين نوجد لهم، هم اسهل ثلاث خطوط واضحين، خط رقم واحد لانه كل اللي طالع من الشبكة، 4 و6، وعندك 4 و6 هم اسهل اثنين، لانه 4 ما راح يمشي فيه الا 50، لانه اللي طلع من 5 هو بده يمشي في 4. يعني حتى احنا بدون ما نفكر بال hydraulics، هو ك concept يعني على السيارات ماشي بده يطلع من هذا ال junction، ما في مجال يضل قاعد في مفترق الطرق هذا. يعني اذا في عندي هون 40، 50 sorry، هاي Q 4، باجي مثلا Q 6، 70، يعني باجي يمين ل5، خط 5 شو بده يعطي؟ بده يعطي two nodes، بده يعطي node رقم 6 و node رقم 7. اذا قديش بده يمشي رقم 5؟ 130. هلا هذه طريقة ممكن نيجي نعمل، ممكن نطبق ال continuity equation. يعني ال continuity equation شو بتحكي؟ خلينا نكتبها هون. Q 5 داخل، طبعا continuity equation على اي node؟ 6. اذا انت لازم تحدد اي node، اذا node 6. Q 5 داخل و Q 6 يساوي Q 6 زائد Q 6. اذا الداخل يساوي مجموع الطالع. اللي طالع عندي هون Q 6 70، Q 6 الثانية 60. you see، فحتى هو الواحد بالسليقه، خلينا نحكي بهذا الشكل، حتى فيش داعي انه يفكر بال concepts هاي كلياتها. الان نيجي لخط رقم 3. خط رقم 3، الان خط رقم 3 في طريقتين نفكر في الشيء هذا. يا اما continuity على ال node رقم 4، بيطلع عندي بالنهاية قديش؟ 220. هلا بده يعطي two pipes اول شيء، 60 و130 190، وبده يعطي هاي ال 40. 50. عندي sorry 50 و130، 50 و130 180، وعندي 40 220. هاي احدى الاشياء ممكن نفكر فيها. والطريقة الثانية هاي continuity اللي حكينا، نحكي انه خط رقم 3 راح يعطي كل المي اللي راح تطلع من nodes 4 و5 و6 و7. يعني بدي اتخيل هذا كله زي واحد يعني one node كانه. بفضل هيك مرات، يعني الواحد يبدا يفكر احسن. بصير عندي 40 و50 90، وعندي هون 60 150 و70 220. اذا هذا خط ماشي فيه 220 و220 زائد 200 زائد 30 250. اذا ال 250 ك continuity راح تعطي 30 و220. نرد نرجع برجوع بصير عندي هون. فانت either way ممكن تبدا من فوق لتحت، ممكن من تحت لفوق، اسهل من تحت بغض النظر. اذا هي اول جانب انتهينا منه. الان لو بدك تيجي تحل هاي الشبكة لازم يكون عندك شو المعطيات الموجودة عشان تقدر تطلع الان ال velocities وال pressure heads. الان ال velocity سهل جدا تطلع، يعني مثلا نيجي نحكي على ال velocity في الخط رقم 1 على سبيل المثال، بصير عندي V 1 بيساوي Q 1 على A 1، بس مرة ثانية Q 1 ماشي بالخط رقم 1 اللي هو عندي هون بصير 4 Q 1 على P D 1 تربيع. واهم شيء يكون عندك هذا بالمتر المكعب per second، ويكون عندك هذا بالنهاية ال diameter، يعني قصدي يعني بيكون عندك بالمتر، يعني بدك تحوله من انش لمتر، then you get that meter per second. اذا هو سهل جدا في شبكات ال branch نطلع ال flow distribution ونطلع ال velocities، لانه الاقطار معروفة عندي، احنا بنحكي عن analysis. الان لو رجعنا الان للشبكه نفسها، بدي اوجد ال pressure head عند النقطة 2، اذا بدنا نستخدم energy conservation equation، اذا H 1، وين H 1؟ الخزان. اذا وسطح الخزان حتى تقدر تحكي كمان بيساوي H في النقطة 2 زائد head loss في خط 1 2. إذا صار عندي هلا head loss 1 2 شو بيساوي؟ ايوه 162 ونص اللي حكينا عنها قبل شوي، Q 1 اللي ماشي بالخط الرئيسي على Hazen Williams coefficient تبع الخط الاول في 1.852 في ال diameter تبع الخط الاول طول الخط الاول. لا C قلنا في جداول، هاي المرة الماضية انت كنت فيها غايب، هاي من ال tables. هذا اللي بريحني بدل Darcy Weisbach وال Moody diagram والقصص هاي كلياتها. اذا C1 you get it from the table according to the type of the pipe. Q1 طلعناه already اوجدناه هلا، يعني diameter معطى عندك وال length ما هو الشبكة قدامك موجودة، يعني تقدر تقيسها عادي من ال AutoCAD من ال whatever اللي موجود. اذا head loss اوجدناه. H1 this is fixed grade node, this is given. اذا H2 يساوي H1 زائد ولا ناقص؟ ناقص. ليش؟ لانه دائما H2 اقل من المصدر، اكيد هيك بدنا نفكر فيها، يعني ما بدي اقول انه mathematically نقلت على الجهة الثانية، no، بدنا نفكر انه مستحيل ال head في النقطة 2 يطلع اكثر من ال head الاول، هذا does not really make sense. يعني هاي already هي من هون، و H1 given، صار عندي H2 معروف. الان عندي H2 هلا بكمل H2 عبارة عن P2 على جاما زائد Z2 velocity عندك، وعادة على كل تهمل لانه قيمتها قليله جدا، يعني generally we neglect that، بس يعني لو كتبتها مش مشكلة، بس you will waste your time. يعني ليش؟ لانه لو كانت السرعة 1، اذا 1 تربيع على 20 يعني 0.05 من المتر، 5 سم، ما بتاثر على الجواب يعني، okay، ف don't take it يعني. و Z 2 عندك، صار عندك اذا عرفت ال pressure. المرة الجاية باذن الله بجيب معي مثال بدنا نحله بالكامل يعني على ال branch، بعدين بننطلق ممكن لل solver and so on. يعني يعطيكم العافية.